يا ولاد الايه؟ يلا رجل. ده المعلم ده. هجيب كروف. الله ينور يا رجاله، الله ينور الله ينور. يا لهوي يما. يا لهوي يما. بتمطر ترجع عندنا، احنا هنا في القاهرة وبتمطر ترجع عندنا وصوت البرق جامد، وانا اول مرة اشوف تلج في حياتي. انا خايفة جدا، ربنا يستر يا رب ويعدي اليومين دول على خير. يا جدعان بنحاول نكسر حته، شوفوا شلالات الميه قد ايه. بصوا هنا بقى الميه عامله ازاي، العماره باظت يا جدعان. ادعوا لنا في الجو الصعب ده اليوم ده يعدي على خير. صباح الهرم يا اخوانا يا اخوانا يا اخوانا يا اخوانا. حسن محمد بسرعه يا محمد. حسن محمد في ايه يا محمد؟ ايه ده بالراحه انا بصوره يا محمد، انا بصوره بس كلم الشرطه. انا بصوره يا محمد، انا بصوره بس كلم الشرطه بسرعه يا محمد. لا اله الا الله. واقف اهو. بص يا دين النبي. ارجع لف وارجع يا عم. ازاي طيب؟ لف الطريق ورا. يا احمد يا ابني تعالى يا ابني تعالى، الدنيا بتمطر. ايه يا بابا في ايه؟ هدوم هتبوظ، تعالى امسك قصادي. هدوم ايه؟ الدنيا بتمطر مش شايف؟ يا عم الاستشوار اللي هيبوظ. يعني انت خايف على الاستشوار مش خايف على الهدوم؟ مين